شوفوا معي، هاي القرشة من برا، فرجوا على الطراوة ونكهة البرتقال مع الدجاج عاملة جو رهيب. شوفوا معي، شوفوا معي، شوفوا اللحم من جوا شلون طالع. هاي نشطعها هيك فوق الرزات، ولا الرز تعو حبايبي تعو. بدنا مع هالسقسقة شوية كربوهيدرات، وبعدين نمسك هاللقمة العظيمة هي كلها نخليها تفوت على البطن، ومنلحقها بالبطاطا المشوية. يا ويلي على اللذاذة، يا ويلي. واحدة تانية مع البصل، هاي بتخليك تنسى اللي حصل. يا ويلي اللذاذة. حابين نتعلم الطريقة؟ بسم الله نبدأ لذاذة. يا سلام. أول خطوة حطوا لي الدجاج على جنب. بتجيبوا فخارة مثل هي أو بايركس ينحط بالفرن. بعدين بتصفوا بقلبه التالي بطاطا تكون صغيرة مشان تستوي وما تطول معنا، ومع البطاطا فطر بهالشكل هاد مثل ما شايفين معي. وبعدين فوق هون كم حبة بصل صغار. نجيب الدجاجة وبنحطها بصحن هيك تكون مرتاحة. وبعدين شو بنعمل؟ بنبلش نفوت بين الدجاجة وجلدتها مثل ما شايفين معي بهالشكل. ما ضروري نشقها، بس بنحاول قد ما فينا ندخل لأعمق مكان نقدر ندخله ونفصل الجلد عن اللحم. وهلا بعد ما بعدنا الجلد عن اللحم شو بنعمل؟ بنجيب زبدة ونبلش نوزعها لهي الزبدة ما بين الجلد واللحم بهالشكل هاد مثل ما انتم شايفين معي. كمان من جوا. الو Hallo, Herr Hamid? Ja, Daran denken, ja, Herr Hamid? ja, mache ich Ja? das. Ja, Okay, danke schön. Tschüss. Schöne Feiertage, ja? das wünsche ich Jo, Ihnen auch. tschüss. Danke. Ciao. وهتيجيك تليفون بنص الشغل. بعد ما نكون مردغناها مردغة هيك للدجاجة بالزبدة شو بنعمل؟ بنجيب شرايح البرتقال بنحط لنا هيك مثلا 3 شرايح بقلبها بهالشكل هاد. بعدين شريحة بنحط لها على خصرة اليمين، شريحة على خصرة الشمال. يا عيني يا عيني. تذكرت كنا نعمل الولد هيك. نطقه للولد. طلع واحدة هيك براسها، ومنلقحها هون مثل ما شايفين فوق الخضرة. بعدين بنجيب هيك شريحة تانية كمان بنفوتها هون تحت الجلد، وكمان شريحة بنفوتها هون تحت الجلد. تبشيني ما احلاك يا صالتي. ايه، وبعدين بنحط بهالشكل هاد، يعني 1 2 3 4 اشتخ هي عينه 5 6 حلوين هيك. هلا الخطوة اللي بعدها بنملحها وبنفلفلها، بعدين زعتر مجفف، واخر شي رشة بهارات صحيحة خلوها هيك تتوزع فوق الخليط تبعنا. وبتيجي بالنهاية كاسة عصير البرتقال. بدغنوا له للدجاجة يا البرتقالة يا البرتقالة يا البرتقالة. بدها نص كاسة مي. بعدين آخر شي بتجيبوا جوز الطيب، أنا عندي إياها صحيح رح أبرشها هيك برش فوقها بهالشكل هذا. عندنا رشة جوز الطيب كمان بنطيب فيها دجاجتنا الممغطة. هلا بتجي المرحلة الأخيرة. بتجيبوا ورق زبدة حطوه هيك على قدها، بتغلفوها
بشكل انه تكون كتير محكمة الاغلاق، ما في اي مجال لانه الدجاجة تهرب. قلبي وربي معك على الفرن شبيبة. وهلا بعد ما فاتت دجاجتنا على الفرن نتركها جوا شغلة 45 دقيقة او ساعة على درجة 200 درجة مئوية فوق وتحت، وما بنفتح الفرن. نتركها ساعة، لا تخافوا عليها ما رح تحترق لأنها ما عم تتعرض مباشرة للنار. بهالوقت رح حضر أنا وأنتو الرز الأبيض بالزبدة، أو مثل ما بسموه أهل العراق التمن العراقي. الاسم لحاله خليك تبدأ عليها. يلا نحضره سوا لما تطلع الدجاجة من الفرن. تجيبون التمن عيني، تحطونه هم ما شو اسمه الطنجرة بعراقي، تسوون قلبي عيني شباية ماي ما بعرف شو اسمها، كاسة ماي، بعدين ملح، بعدين بتحطوا رشة خفيفة من هي البهارات. بعد ما حركناه بنغطيه وبنتركه يستوي على جنب. رايح ارتب لما يخلص الرز والدجاجة برجع لكم. بعد ما استوى الرز بنكشفه وبنحط معه معلقة سمنة او معلقة زبدة، بنصير هيك بنقلبه فيها، بيطلع معنا الرز او التمن مدردر هيك. تقولوا مدردر ولا مفلفل؟ المهم يعني الحبة واختها. وهلا بعد مرور ساعة، لا هذا بس القصدير، بنشيله ونتركها نص ساعة بالفرن لحد ما تتحمر وتاخذ لون من على الوش من برا. نرجع لكم. وهلا صار وقت نطالعها من الفرن. يا ويلها الريحة واحلاها. دخيل هالالوان انا، دخيل هالفخاد، سوري. شو هاد او ما هذا؟ ترجوا معي شوفوا اللون، يعني بعرف المنظر بشهي. هلا شو بنعمل؟ رح نعمل الصوص من المرقة اللي فيها عصير برتقال وفيها زبدة وبهارات وسقسقة. كيف؟ رح ورجيكم. اول شي بنجيب طنجرة صغيرة بنحط عليها مصفاية، بعدين بتنزلوا هي المرقة بالمصفاية بهالشكل. بضل معنا كل الشوائب والبهارات الصحيحة بالمصفاية بهالشكل، وهون بضل عنا المرقة بالطنجرة. بعدين رح نعمل التالي، رح نحط كريمة طبخ فوق الصوص بهالمقدار هاد. في عندي هون بودرة مكثفة للصوصات، إذا ما نوجد عندكم ما مشكلة، فيكم تجيبوا نشا تذوبوه بمي وتحطوه فوق الصوص تبعكم. أنا رح أحط شوي من هالمكثف الصوص. بعد ما تأكدت إني خلطتها منيح بخليها بس لحتى تغلي وفورا نطفي النار. بنجيب صحن التقديم. شوفوا الرز، ما شاء الله الحبة واختها. بعدين بناخد كم حبة بطاطا منهنة ومستوية، بصل والفطر اللي كانوا غرقانين صوص وموجودين تحت الدجاجة بهالشكل. بعدين بنشيلها. يا ويلي ما احلاكي. واخر شي بنجيب الصوص اللي حضرناه مع بعض بنضيفه بهالشكل فوق الدجاجة تبعنا. شريحة برتقال بس لتزين هالصحن، تعلن انه الدجاج بالبرتقال صار جاهز للأكل. المنظر والريحة شيء لا يقاوم. صار وقت للدواء. سلام. شوفوا شلون الدجاجة حتى الصدر طري. ناخذ هي الشقفة مع رز. لك تعي وين بدك تهربي؟ وين بدك تهربي؟ بسم الله. والله العظيم يا جماعة انه هي اطرى صدر دجاج بدوق بحياتي. يعني ما بعرف، نكهة الرز
مع الدجاج مع الصوص اللي فوقه. شو رايكم؟ انا متحمس للبطاطا اللي دابت ذوبان مثل ما شايفين. لا لا معلم، بودي كتير هيك. لك مو بس اويلي اللذاذة، اويلي الفن، اويلي انا، اويلي الفنانين انا. طبخ فن وذوق ونفس. كان معكم الدجاج بالبرتقال مع ابو اللذاذة بودي ذا فودي. نشوفكم فيديوهات قادمة. سلام. رز لحاله حكاية.